بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن التكست سبيسنج. أول إشي عنا إياه هو التكست اندنت. إيش هو التكست اندنت؟ إحنا هسا عنا فقرة، دائما تنتبه إنه بداية كل فقرة بيكون في عنا فراغ فاضي، صح؟ أنا هسا حطيت هون 50 بكسل. كيف بدي أسوي هذا الفراغ؟ باستخدام التكست اندنت. يعني التكست اندنت هي بتحكي لك أول سطر في الفقرة قديش يكون في عندك انت سبيسنج، بس بأول سطر. الخاصية الثانية وهي الليتر سبيسنج، خلينا نحكي هي المساحة بين الأحرف. يعني تطلع هسه طلع كيف this، الأحرف كثير لازقة ببعض، صح؟ شو قلت له هسه أنا؟ بين التي والاتش 5 بكسل، بين الاتش والاي 5 بكسل، وبين الاي والاس 5 بكسل. معنى كلامي إنه كل الأحرف راح تكون بعيدة عن بعض بمقدار 5 بكسل. خليني أعطيك مثال. هاي محمد، الأحرف هون كلها إيش لازقة ببعض، صح؟ متقاربة. بدي أعطيها مقدار 5 بكسل، هتطلع بهاي النتيجة. أتوقع الفكرة صارت واضحة. الخاصية الثالثة اللي عندنا إياها وهي اللاين هايت. اللاين هايت هي المساحة بين الأسطر. حكيت له مثلا 1.5، هنا ما في داعي إنك تكتب بكسل. طلع كيف؟ يعني بتسوي اللاين هايت هي المساحة بين الأسطر. قديش صارت هسه هنا؟ 1.5. هي أكثر استخدامها مع الفقرات، مع الباراجراف. آخر خاصية عندنا إياها وهي الوورد سبيسنج. أتوقع الموضوع صار سهل. وشو فكرتها؟ إنه كل كلمة قديش تبعد عن الكلمة الثانية. حكيت له مقدار 10 بكسل. هاي مثال محمد السيد، هون قديش المساحة؟ خليها تكون الديفولت 1 بكسل أو 2 بكسل، لكن باستخدام الوورد سبيسنج قلت له 10 بكسل، يعني محمد راح تبعد عن السيد بمقدار 10 بكسل. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة وسهلة. عشان أتأكد إن الأمور صارت واضحة 100%، تعالوا نطبق هاي الأفكار مع بعض. أول إشي أنشأت لك فولدر جديد اسمه تكست سبيس. هاي تكست سبيسنج. رقم الدرس 7. في عندك اندكس بداخله مين باراجراف، وفي عندك ستايل فاضي زي ما تعلمنا في المحاضرات السابقة. طيب، من ننسق هذا الباراجراف. هاجي على الستايل، أحكي له زي هيك باراجراف كل براكت. أول إشي تعلمناه هي التكست اندنت، وبحكي له مثلا 5 بكسل. سيف. انتبهت المساحة اللي صارت زيادة من البداية، أزودها أكثر عشان تشوفوها بشكل واضح. 50 بكسل، وهي هاي المساحة صارت عندنا هون 50 بكسل. والخاصية الثانية كانت عندنا هي لتر سبيسنج، المساحة بين الأحرف. خلينا نحكي 5 بكسل. انتبهنا كيف صارت المساحة بين الحرف والحرف الثاني مقدار 5 بكسل. تعال نقللها شوي، خليها مثلا 2، هيك ألطف شوي. كمان كان في عندنا وورد سبيسنج. وورد سبيسنج هي المساحة بين الكلمات، هيدا خليها 4 بكسل. سيء. هيك صار عندنا المساحة بين كل كلمة وكلمة مقدار 4 بكسل. وآخر خاصية كانت عندنا هي اللاين هايت. باجي زي هيك بحكي له هون لاين، وهي هايت. لكن ما في داعي نكتب بكسل، بدي أحكي مثلا 1.5. سيف. انتبهنا هسه كيف صارت المساحة بين كل سطر وسطر. خليني أكبر لك شوي البراوزر. نطلع هسه هون كيف صارت المساحة. يعني المساحة بين كل سطر وسطر هي مقدارها 1.5. أزود لك إياها مثلا نحكي 8. طلع كيف المساحة زايدت بين كل سطر وسطر، صارت 1.8. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة وسهلة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.